السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنبداو ان شاء الله ليكزيرسيس 1 من تي دي ديال لوبتيك جيوميتريك. هاد ليكزيرسيس كي كونسيرن لوا دو سنيل ديكارت اي كونديسيون دو غوس. اي ابري غندوزو ليكزيرسيس 2 اللي يكون ديال الريفراكتومتر، ليكزيرسيس 3 لانديس دو براستر، ليكزيرسيس 4 فيبر اوبتيك اي ليكزيرسيس 5 لام ا فاس باراليل. Pour les autres exercices, راهم موجودين في لاشين. كاين البريزم، كاين ديوبتر سفيريك، ميروار سفيريك، ديوبتر بلون، ميروار بلون، et les résumés, l'extrait des examens, les lentilles حتى هما، les exercices ديال اللونتي حتى هما كاينين. اذا كلشي كاين. تقدر تلقى الفيديو بانه فيه 30 دقيقه ولا اكثر، 40 دقيقه ولا هذا، ولكن شنو السبب؟ لانه كان مفصل وكان كاين واحد التفصيل، كاين واحد التدقيق، وكاين واحد التبسيط. دونك مستحيل تخرج من الفيديو ما فاهمش. دونك كاين جوج ديال الحوايج. اول حاجه خاصك تمشي تشوف واحد لي ريزومي ديال ديوبتر بلون وديال ميروار بلون، مهمين لان غتستافد منهم. وعندك ثاني حاجه وهي ان قبل ما تبدا معايا الكوريكسيون ديال هاد ليكزيرسيس قرا لي دوني، عاد ابدا معايا الكوريكسيون. دونك شنو تيقول لك هاد ليكزيرسيس؟ تيقول لك بان عندك دو ميليو سون ديفيرون، يعني كل ميليو عنده لانديس دو ريفراكسيون ديالو. هذا عنده لانديس ديالو هو ان، وهذا عنده لانديس ديالو هو ان بريم. كيفرقهم، كيفصل بيناتهم واحد لا سيرفاس سيغما. واضح؟ عندنا واحد لو غايون انسيدون، شعاع وارد انسيدون كيسقط على هاد لا سيرفاس في هاد لو بوين. هاد لو بوين هادي غنسميها اي، بوين دانسيدونس. كيف ما كتشوف بان لو غايون هذا هو لو سونس ديالو، يعني كنمشيو من ان لان بريم. دونك هذا هو لو سونس بوزيتيف دو بروباغاسيون دو لا لوميير. هذا كيعاونني في لي ديستونس الجبريك. على اي المهم عندي هنا هاد لو غايون انسيدون كيسقط لنا على هاد لا سيرفاس في البوين. هاد لو غايون هو جاي شنو كيتقاطع ليا مع هاد لاكس اوبتيك. هذا شنو هو لاكس اوبتيك. هاد لاكس اوبتيك هذا شنو هو واحد لاكس كيكون بيربونديكولير على هاد مع هاد لا سيرفاس هادي فواحد لو بوين اش. واحد لو بوين اش. قلنا هاد لو غايون هو جاي كيتقاطع لنا مع هاد لاكس اوبتيك فواحد لو بوين. هذيك لو بوين شنو هي؟ هي لو بوين اوبجي كنسميها ولا هما راهم مسماوها ليا. اذا علاش هذه هي البوين اوبجي؟ علاش؟ لحقاش شنو هو لو بوين اوبجي؟ البوين اوبجي هو البوين دانترسيكسيون انتر لو غايون انسيدون اي لاكس اوبتيك. تو سامبلوم عندنا لو غايون انسيدون وهذا ولاكس اوبتيك وهذا، نقطه التقاطع ديالهم هي. الا سولتك وقلت لك هاد لو بوين اوبجي هادي واش ريال ولا فيرتويال؟ واش ريال ولا فيرتويال؟ الجواب هو ريال. علاش؟ لان لو غايون بحد ذاته هو اللي كيتقاطع مع لاكس اوبتيك، ماشي لو برولونجمون ديالو. الا حتى لا درت البرولونجمون ديالو عاد تقاطع ليا مع لاكس اوبتيك، فهنا هذا كتسمى بوين فيرتويال، سوا ايماج سوا اوبجي كتسمى فيرتويال. ولكن الا لقيت لو غايون بحد ذاته بنفسه هو بعينيه هو اللي كيتقاطع مع لاكس اوبتيك، فهاديك البوين دانترسيكسيون سي ان بوين ريال. هنا هاد لو بوين اوبجي بوين ريال باسكو le rayon coupe l'axe optique. Oh. دابا راني ندير واحد لا نورمال هنايا هاد لو بوين اي هادي، يعني كندير واحد الخط كيمر من اي وكيكون متعامد مع لا سيرفاس سيغما. هذا هو لا نورمال. مزيان. هاد لا نورمال كيعاوني باش نلقى لي زونغل. هنا من هاد لا نورمال لو غايون، من لا نورمال لو غايون انسيدون، هاد لونغل هادي هي لونغل دانسيدونس اللي غنسميها اي. هاد لو غايون هذا ملي غيخرج من هاد لا سيرفاس جهه الاخرى غيوقع ليه ريفراكسيون، يعني غينكسر. يعني هاد الغايون هذا كما علاش غينكسر؟ لانه غيدوز من واحد الميليو لواحد الميليو واحد اخر. فهمتي؟ الوغ بما انه غيدوز من واحد الميليو لميليو واحد اخر،
اذا غيوقع عليه انكسار. كون كان عندنا نفس الميليو كان غيكمل طريقو نيشان هكا، فهمتي، كان غيكمل طريقو نيشان. ولكن بما ان عندنا دو ميليو ديفيرون دونك غادي نكسر. السؤال، هاد لو غايون انسيدون هذا كيفاش غينكسر؟ واش غينكسر هكا يعني غينكسر لعند لا نورمال، ولا غينكسر عند لا سيرفاس؟ واش غيمشي هاد لو غايون غينكسر كوم سا ولا كوم سا؟ خصني نعرف لو ريفراكسيون كيفاش غيكون. دونك هنا هادشي راه شرحناه في داك لي فيديو اللي قلت لكم ديال ميغوار بلون ديوبتر بلون، راه مهمين هادوك، خصك تمشي تشوفهم. من الاحسن تمشي تشوفهم عاد تخدم معايا ليكزيرسيس لانه غادي تستافد. على اي هنا غادي نطبق troisième loi de Snell-Descartes في البوان. دونك شنو هو هنا عندنا لانديس، الميليو دانديس ان فوا سينيس لونغل اللي كاينه في هذا الميليو اللي هي كتساوي لانديس ميليو ان بريم. دونك هاد الطرف هذا ديال هذا الميليو، وهاد الطرف هذا ديال هذا الميليو. ان بريم فوا سينيس لونغل اللي عندك في هذا الميليو، لونغل اللي غتكون عندك في هذا الميليو هي لونغل دو ريفراكسيون اللي غنسميها اي بريم. واضح؟ دابا هنا شنو عندي في لي دوني؟ قال لك بان لانديس ان سوبيريور ان بريم، عندي ان سوبيريور ان بريم. بويسكو ان سوبيريور ان بريم يعني هنا هاد ان كبير وهاد ان بريم صغير. واضح؟ ان كبير و ان بريم صغير. دونك الا كان هاد ان كبير و ان بريم صغير، باش نحافظوا على ليغاليتي خاص هاد السينوس هذا يكون صغير، هاد سينوس اي يكون صغير، و سينوس اي بريم يكون كبير، باش بحال الميزان هذا كبير وهذا صغير. دونك هذا خص يكون صغير وهذا كبير باش تبقى ليغاليتي. الا كانوا هذوك جوج كبار وهذوك جوج صغار دونك غادي تولي متفاوته، ما تبقاش متساويه. على هنا قلنا هنا نجيو دونك الا كان عندنا ان سوبيريور ان بريم دونك سينوس اي غيكون انفيريور، سينوس اي غيكون انفيريور سينوس اي بريم، ياك؟ وإلا كان سينوس اي انفيريور سينوس اي بريم غيكون عندنا اي انفيريور اي بريم. يعني الا كان ان سوبيريور ان بريم اي غيكون انفيريور اي بريم. يعني شنو؟ يعني لونغل دو ريفراكسيون غادا تكون كبر من لونغل دانسيدونس. دونك هنا لونغل دو ريفراكسيون غادي تكون كبر من لونغل دانسيدونس. هاد لونغل دانسيدونس اللي عندي هنا هي اللي هنا، هاد اللي عندي هنا هي هاد اللي هنا. دونك في نظرك باش تكون عندنا اي بريم كبر من اي، هذاك لو غايون غينكسر لهنا ولا غينكسر هنا؟ غينكسر هنا. علاش؟ باش تكون عندنا هاد لونغل هادي كيف ما كتشوف هاد لونغل هادي كبر من هاد اي، اما لا انكسر هنا غتجينا هاد لونغل هادي صغر من اي. واضح؟ اذا هنا غيكون عندنا لو ريفراكسيون كوم سا، وغتولي عندنا هاد لونغل اي بريم هي كتلاحظ بانها اي بريم شو قداش و اي قداش. دونك اي بريم كبر من اي، دونك غيكون عندنا لو ريفراكسيون فيغ لا سيرفاس. دابا هذا هو لو غايون ريفليشي، استسمح، غايون ريفراكتي، الشعاع المنكسر ريفليشي كيكون في المغوار. مو هنا هذا هو لو غايون ريفراكتي. دابا بغيت انا سميتو ليماج. باش نلقى ليماج خصني نلقى لو بوين دانترسيكسيون ما بين هاد لو غايون ريفليشي ريفراكتي، هاد لو غايون ريفراكتي مع لاكس اوبتيك. اذا كيفاش غندير نلقى هاد لو بوين دانترسيكسيون؟ شو هذا فين كاين وهذا فين كاين؟ دونك خصني ندير البرولونجمون. واش غندير البرولونجمون للفوق؟ ما يمكنش، لانه واخا انايا ما نطول للفوق ما عمرني غنحصل على التقاطع حيت لاكس اوبتيك كاين لتحت. دونك شنو خصني ندير؟ خصني ندير البرولونجمون لتحت. دونك غادي ندير البرولونجمون تاع صافي سي كندير مسطره وكنحصل على هاد النقطه هادي، هاد نقطه التقاطع. هذيك النقطه غنسميها ا بريم اللي هي ليماج. دابا الا سولتك هاد ليماج هادي واش غيال ولا فيرتيوال؟ الجواب هو فيرتيوال. علاش فيرتيوال؟ لحقاش لو برولونجمون هو اللي كيتقاطع مع لاكس اوبتيك ماشي لو غايون بنفسه. كنتمنى بان الامور تكون واضحه، وهذا هو الكيستيون الاول.
كيسيون الثاني غنمونطريو على هذيك الغولاسيون اللي عطاونا تماك. دونك الكيسيون الثاني طلب منا اننا نبينو لا غولاسيون 1 sur x est égal 1 prime sur x prime. هاد لا غولاسيون هادي هي لا غولاسيون دو كونجوغاسيون ديال دوبتر بلون اللي ديمونطرين عليها في الفيديو ديال لو ريزومي ديال دوبتر بلون. قلت لكم بانه كاين دو فيديو، الفيديو الاول اللي درت ديال الميغوار بلون هذاك شرحنا فيه قلنا بان الميغوار بلون راه ستيغماتيزم ريغورو، وفي نفس الفيديو قلنا بان دوبتر بلون ني با ستيغماتيزم ريغورو، وباش يكون ستيغماتيزم ريغور خصنا نستعملوا واحد الكونديسيون. وعلى هذا الاساس خدمنا في الفيديو الثاني ديال دوبتر بلون لقينا لا غولاسيون دو كونجوغاسيون ديال دوبتر بلون بهذاك الكونديسيون. دونك بحال غنعاودوا الخدمه. اذا ضروري تمشي تشوف داك الفيديو لانه مهم. هنا غنخدم دو تريونغل ا اش اي. التريونغل الثاني اللي هو ا بريم اش اي اللي هما بجوجهم قائمين الزاويه في اش. واضح؟ دونك غنقول دون لي تريونغل ا اش اي et A prime HI, on a quoi? غادي نجبدو طونجونت ديال I و طونجونت ديال I بريم لهاد لي تريونغل. كيفاش غادي؟ عندي هاد لونغل I هادي اللي هنا هي هاد لونغل هادي، وهاد لونغل I بريم اللي عندك هنا هي هاد لونغل هادي. كيفاش؟ راه جيوميتريكمون القضيه راه شرحناها في الفيديو الثاني ديال دوبتر بلون، ريزومي ديال دوبتر باش ما نتعطلوش. دونك هنا دون les triangles AHI et A'Hi, on a quoi? Un jeu de tangente de I, tangente I. La tangente qui est le côté adjacent sur le côté opposé sur le côté adjacent. D'un côté opposé, pour l'angle I, je n'ai le مقابل ليها هو H. Donc لاحظ معايا كنمشي في هذا السونس ولا هذا السونس، هذا هو السونس بوزيتيف. دونك اش على لو كوتي ادجاسون ديال المحاذي اللي هو اش، ماشي اش اش. الا قلبتي هنا خصك تقلب هنا. شحال من واحد كيغلط كيدير مثلا هنا مثلا هنا اش اي ويجي هنا ويدير اش لا، ماشي مره تخدم هكا ومره تخدم هكا، لا. الا خدمتي عاوتاني هكا خصك تخدم هكا. هذا في لو سونس نيجاتيف. واضح؟ يعني كلشي خصك تخدمو بهذا لو سونس هذا، ولا كلشي تخدمو في هذا لو سونس. ماشي واحد لا ديستونس الجبريك تخدمها هكا وحده تخدمها هكا في نفس الغولاسيون، لا ما نقبولهاش. يعني في نفس الغولاسيون خصك تخدم في نفس السونس. هذه ملاحظه مهمه. اون طونجونت اي بريم كتساوي لنا شنو؟ كتساوي لنا عاوتاني اي بريم الضلع المقابل ديالها هو اش اي، ياك؟ مبقاش اتساع ما مبقاش كيبان لكم. دونك غنجي هنا والطونجونت ديال اي بريم كتساوي لنا اش اي الضلع المقابل على الضلع المحاري اللي هو ا بريم اش. واضح؟ دابا اش غندير؟ هنا عندك اش اي وعندك هنا اش اي، دونك غنجبد هنا اش اي وغنجبد هنا اش. اش لقى لي قال هنا اش اي شويه هنا عندي اش اي من هاد لا ريلاسيون شنو هي؟ هي ا اش فوا طونجونت اي. ا اش فوا طونجونت اي. وعندك هنا الا جبت اش اي من هنا غتجي هنا اش اي شنو هي؟ هي ا بريم اش طونجونت اي بريم. دونك هادي كتساوي هادي، ياك ولا لا؟ دونك هادي غتكون كتساوي، يعني غتجينا ا اش طونجونت اي كتساوي لنا ا بريم اش طونجونت اي بريم. مزيان. هاد لا ريلاسيون هادي غادي
مأطرة. دابا دوتر كوتي غنمشي نشوف لوا دو سنيل ديكارت في البوان اي. D'accord? Donc on accepte d'après la loi de Snell-Descartes en point I, on a quoi? On a n, l'indice du milieu, fois sinus, l'angle l'angle d'incidence, I, est égal à, on chauffe l'autre côté, n prime fois sinus, l'angle de réfraction, I prime. Et là, le point I. مزيان. دابا هادي الغولاسيون الثانية حتى هي خصني نأطرها. دونك هادي 1 وهادي 2. دونك دابخي لي كونديسيون دو غوس شنو هما؟ كنعتبر بأن هاد لي زونغل I et I' sont très petites, sont très faibles. D'accord? Donc d'après les conditions de Gauss, on a quoi? On a les angles I et I' sont faibles. Donc إلا كانوا faibles يعني غيكون عندنا طونجونت I تقريبا هو I وطونجونت I' تقريبا هو I'، وسينوس I غيكون تقريبا هو I وسينوس I' غيكون تقريبا هو I'. دونك هنا طونجونت I غيكون كيساوي لنا تقريبا سينوس I غيكون كيساوي لنا تقريبا I. Et sinus, نديرو دابا بوغ طونجونت I' كتساوي تقريبا طونجونت سمحوا لي سينوس I' كتساوي لنا تقريبا I'. دونك هاد الكونديسيون هادو غنمشي نطبقهم هنا. شنو غيولي عندي؟ الغولاسيون الاولى غيولي عندي AH فوا I égale A'H fois I'. Yak? Et la relation tanie devient N fois I est égal à N' fois I'. Donc, à les deux relations. 1 va les comme ça. Et 2 comme ça. Voilà. Donc, la relation الأولى غتولي هكا و la relation الثانية غتولي هكا. مزيان. دونك غتولي عندنا بحال النظمة. دونك هادوك لي ريزولطا اللي أطرتهم قبيله هنا هما حطيتهم على شكل نظمة. واضح. دونك غادي نجبد مثلا I من هنا ونرومبلاسيه هنا. دونك شنو غادي تكون عندنا هنا؟ I غادي تكون عندنا هي A'H على AH. ولا بلاتي إلا قارنتي هنا عندك هنا قالك اون فونكسيون X et X'. X هي HA و X' هي HA'. هنا عندنا AH هنا. إذا شنو غندير؟ غنقلب. عندي ليغاليتي. دونك لاحظ معايا هنا AH غنردها HA. دونك ملي غنردها HA غنخرج الموا. لا ميم شوز هنا A''H غادي تولي عندنا HA'. وغنخرج لو موان. هاد لو موان غيمشي مع هاد لو موان تولي عندنا بلوس هنا وبلوس. واضح. دابا عاد نجبد I. دونك قلنا شنو هي I غادي تكون عندنا هي HA هي HA' على HA. HA' على HA فوا I'. مزيان. وهاد I هادي فين غنرومبلاسيها هنا؟ غادي تولي عندي N fois I et غنرومبلاسيها ب HA' على HA fois I' كتساوي N' I'. I' يمكن ليا نختزلها مادام راه نون نول يمكن ليا نختزل.
دونك قلنا اي بريم ديفيرون زيرو ولا نون نول، دونك يمكن ليا نختزلها، دونك هادي تمشي مع هادي، غتبقى لك ان فوا اش ا بريم سور اش ا كتساوي لنا ان بريم. هاد الان هذا يمكننا ننزلوه لهنايا، تولي عندنا اش ا بريم سور اش ا يتيكال ان بريم سور ان. هنا ماشي مشكل، نمشيو بشويه علينا، يمكننا ننقصوا المراحل ولكن دونك هنا هادي كتسمى الطرفين الوسطين المعادلة، هادي في هادي وهادي في هادي، دونك غتجيك هي ان اش ا بريم هادي في هادي كتساوي لنا ان بريم و اش ا. واضح؟ دونك باش نوصل للغولاسيون اللي عطاونا خصني ندير ان سور اكس. هذا يعني شنو؟ عندي هنا ان وهاد اش ا غنهبطو غنقسمو على داك ان اش، لان هاد اش ا فهاد الطرف هذا كان مضروب غيمشي للطرف الاخر يولي مقسوم، كتساوي ان بريم على ان بريم على اش ا بريم. نفس الطريقه هاد اش ا بريم كان في هاد الطرف مضروب غيمشي للطرف الاخر غيولي مقسوم. فوالا دونك فينالمون غادي نرومبلاسي اش ا باكس و اش ا بريم باكس بريم، دونك غتبقى لنا ان سور اكس كتساوي ان بريم سور اكس بريم، وهادي هي الغولاسيون اللي مطلوبه. فوالا نتلاقاو في ليكزيرسيس الثاني ديال الريفراكتومتر. دمتم في رعاية الله وحفظه.